جميعا، كيفكم؟ أنا اليوم قررت إني راح أحكي بس بسوري بهي الفيديو. هذا من تشالنج، بس أعتقد إنه طريقة كتير حلوة لممارسة اللغة. في كتير ناس سألوني أرسل بتتعلم اللغة. بالنسبة لي أرسل هو بتحبها، مو بس للغة وكمان للثقافة، لأنه إذا مهتمين بالثقافة راح تستمتعوا وتتحمسوا لتعلم اللغة. مثلا عربي بالنسبة لي كتير صعب، أصعب اللغة تعلمتها أنا هيك دائما هيك، لأنه كتير مختلفة من لغتي بس لأني بحبها من قلبي دائما بدور طريقة لتعلم أكثر، مثل الأغاني، المسلسلات والأفلام وفيديوهات مختلفة على اليوتيوب، خصوصا الفيديوهات الطبخ، لأنه شخصيا بحب كتير أطبخ وبنفس الوقت بحب كتير أكل السوري. منشان هيك حضرت كتير فيديوهات على اليوتيوب مثل شيف عمر أكيد وشام الأصيل. لاحظت إنه هي الطريقة أفضل طريقة ممتعة لتعلم اللغة، لأني أنا بشوف بسمع وبتعلم المفردات الجديدة وبطبخ. هذا شيء يتخلق رابط مع الثقافة. فاليوم بفرجيكم كيف بتعلم عربي أنا عم أطبخ. راح أختار فيديو من شيف عمر لأنه عنده لهجة شامية كتير حبيتها وحكاياته كتير حلوين. كان بدي أعمل ملوخية وكبة لأنه كتير بحبها، بس بصراحة شوي صعب علي وبتاخد وقت. منشان هيك اليوم قررت إني راح أعمل كنافة مع شيف عمر. يلا راح نبلش. عموما بحضر على الفيديو كلها عشان اشوف اذا لازم اشتري مكونات معينه. مثلا اليوم راح اعمل كنافه، لازم اشتري جبنه اكاوي وجبنه حلومه جبت من عند لبنان، لانه بمدينتي بالفرنسا ما في كتير محلات سوريه للاسف، بس دائما فيني اشتري شيء عند اتراك وعند لبنان. وبنفس الوقت بحضر فيديو منشان اتعلم مثلا مفردات جديده كمان. وتشطب توصل للسقف والقطر عم يشرشر منها الشيرة. شو هيدا؟ ولا هيك وتشطب توصل للسقف. تشتى وصل للسقف والقطر عم يشرشر منها. قطر يشرشر. بدي كمان اعمل كنافه مثل هيك ظريفه، كنافه ظريفه. اتمنى ان شاء الله ان شاء الله. يا طريقة راح تسوي عراقية سورية. هو عراقي. كنافة على الطريقة الفلسطينية الأصلية. والله معلومات جديدة. بدك إياها بجبنة ولا بقشطة؟ بس يعني شو الفرق بين كنافه فلسطينيه وعراقيه وسوريه؟ حتى في كنافه تركيه كمان، بس ما بعرف يعني شو فرق بالضبط. بالاول اجيب كنافه. هي الكنافه تاعتي. جرام كنافة 600 جرام جبنة. يلا. خليني قص. 100 جرام خليه على جنب. خليني اقص هيك قص هيك. اكيد منشان كنافة خشنة، شخصيا بحب اكثر كنافة خشنة. كنت بالاردن في محل كتير مشهورة شو اسمه حبيبة، وفي كنافة خشنة وناعمة، بس شخصيا بحب اكثر كنافة خشنة. الأصلي وما نسيخ من حليب الجمل. هو يحكي كتير بس منيحة منشان أسمع شوية مثل ما في حدا سوري عم يطبخ معي ويحكي معي. بغسلها هيك بإيدك، بس هي لأنه مجمدة شو لازم نساوي؟ نبخها بالمية، يعني نجيب بخاف مية هيك بخاف مية. معلقتين أكل سكر. سكر. نساوي فيه؟ شو نسوي فيه؟ نرشه على الكنافة. شو هيك هنا؟ ليش؟ السكر شو بدنا نساوي فيه؟ نرشه على نرشه على الكنافة. يعني نخلطه مع الكنافة. ليش؟ ليش؟ تماسك وبيعطيها لون. يعطينا لون. بيعطيها لون. بصير عليهم السمنة وفرقهم كلهم مع بعض. هلا رح أعطيها كلمة يا غوالي شغل ما يقدر يعرفها بدهم بعطوه الأولى بالفيديوهات. أوبع. إيه أوبع. هتلاقيها جملة مفيدة. حطيت هون معلقة سكر أوبع. سكر أوبع. يعني لا. لا. يعني كثير. سكر مؤوبع. مؤوبع. لا. مؤوبع يعني مليانة يعني. كثير. معلقة معبي فيها سكر مليانة. مثل الجبل يعني مليانة. مثل الجبل. الصينية بدنا نسوي فيها الكنافة. بس ما عندي نفس الصينية.
هيك كمان من شان كيك ما بعرف إذا فيني أستخدم هيك. بعرف أكل كتير مهمة من شان السوريين. أنا بدي أتذكر إذا قلت أنا بحكي سوري وماما الناس قالوا شطورة برافو وعربي كتير صعبة بالتوفيق هيك يعني بس يعني هي هيك. بس إذا قلت أنا بطبخ سوري الناس قالوا لا مش معقولة انتي سورية ما عندك يعني جد سوري ومتزوج مع حدا سوري يعني هي هيك كتير مضحك. عندي كتير رفقاتي سوريين بالفرنسا يعني مثل عائلتي كتير ساعدوني بالعربي بكل شيء. ساعد نحط كلها هلا بس هدول الزايد بنشيله مشان ما يحترق. بدك على فكره انا حاطط 600 جرام انت فيك تحط كيلو جبنه. اهم شيء كيلو الجبنه ما نجي على الاطراف لان هي الكنافه كيف بتصير صحيح بالفرن ولا على الغاز؟ معقول اثنين فرق مرات. طبقات الناس حيسووها بالبيت. حيسووها بالبيت. طبقات يعني ايه غاز؟ ايوه لا الكنافه صوره على الغاز بس ما عندي غاز. عندي بس فرن. شايفوا ما عندي غاز عندي منشان هيك راح اعمل هيك ما بعرف اذا يمشي لها. باخد هيك يعني تحت. بسم الله يلا نشوف اذا يمشي الحال. هلا لحظة مهمة لأن نشوف إذا يمشي الحال. يحترق شوي بس هون منيح بس هون كمان باخد بصراحة مش كتير سهل بس هي أول مرة أسوي لها. بس كمان بدي تدوقي بيستو عربي أكيد مو كتير ظريف مثل الشيف عمر بس ردوقي. بس صوت منيح ما بعرف إذا تشتاق لا أفرجيكم هيك ماشي حال ردوقي نص نص ماشي حال. بفكر أنا مشكلة لأنه ما عندي غاز وما عندي صينية مناسبة. بصراحة ما بظن نجحت ما زبط بس هي أول مرة أسوي لها منشان هيك يعني لازم كمان أحول مرات أكتر. أكيد يعني مثل كل شيء يعني بالبداية شوية صعبة مثل مثلا تعلم على اللغة بس على الأقل أنا تعلمت كثير كلمات مع شيف عمر. إن شاء الله مرة جاية يكون أحسن. فاليوم خلصت الفيديو. إذا حبيتوا الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة. اكتبوا شو بدكم تشوفوا بالمستقبل. مع السلامة باي.